السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم كل week-end رانا نجيكم بحاجة شابه، كل week-end نجيكم بحاجة اللي تهمكم وتنفعكم. هذه الخطرة اللي جبنا لكم صالون ليون 7 places، حاجة ما شاء الله، l'encadrement تاعو bois rouge، la finition تاعو كامل بال hêtre. نبدا لكم على بركة الله. الصالون هذا اللي كما قلنا لكم 7 places بال accoudoirs، هاوليك مخدوم هنا بال D 30، حاجة خشينه ما شاء الله، كما نقولوا حاجة اللي تشد، حاجة اللي تاع دوام. مخدوم هنايا ال accoudoir تاعو كامل ب le bois hêtre و les pieds تاعو بال bois hêtre. La finition تاعو كيما راكم تشوفوا، درنا لكم des jetés زيادة فيها زوج مخايط تاع الظهر، لي الظهر تاعو D 30 bien fini. ال trois places تاعو large، حاجة ما شاء الله. شوف la finition تاع trois places اللي يرفد، انا بالنسبة ليا يرفد 4 places، حاب يقول حاجة large. Le pied تاعو كامل، l'encadrement تاعو كامل ب le bois hêtre تاع le pied، والداخل la finition بال bois rouge première، كي نقولوا hêtre hêtre بأتم معنى الكلمه. La couleur فيه disponible كاع les couleurs، حاب يقول اطلب يوصل. من محلات اثاث ثقة حنايا toujours السعر والجوده. Une place تاعو كيما راكم تشوفوا، ال une place تاعو la finition حاجة ما شاء الله bien finie. شو la finition هنايا كامل كامل هنا بالخياطه، وال tissu تاعو في ال anti-tache باولو. خوتي حنايا كي نقول لكم حاجة تنفعكم، حاجة تنفعكم، كل حاجة تشريها من عند اثاث ثقة ب l'agrément، حاب يقول حاجة premier choix ماشي copie. واش نقول لكم في الاخير؟ ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، اتصلوا بينا، رانا هنايا toujours باش نخدموكم، ورانا toujours هنايا باش ننفعوكم. كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، سلام.